صباح الخير. سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف و جو سوبوز كو vous le savez j'étais en voyage en tout cas توحشتكم لي فيديو مو مانكي. هاد لا فيديو هادي ابري لو روتور جيمري بيان بارلي دي OPK تكيس ديال المبيض لان بزاف ديال الناس طلبوا لي وبزاف ديال الناس كتهمهم هاد المساله دونك نحاولوا نهضروا شويه على تكيس المبيض. سوسي دي اللي نقدر نقول لكم بان التكيس ديال المبيض شي حاجه اللي كبيره بزاف وبزاف ديال الاختصاصات يقدروا يهضروا فيها. سي لو جينيكو طبيب اللي اختصاصي في امراض النساء، لوندوكرينو طبيب ديال الغدد، و لو ديرماتو لانه كيكونوا الاعراض الجانبيه ديال بلوتو لي كونسيكونس ديال التكيس ديال المبيض. الوغ شنو هو تكيس المبيض؟ هو واحد الكويرات صغيورين تيكونوا في المبيض، هما بحد ذاتهم سي ريان دو غراف، ما كيديروا لينا حتى حاجه، ما غاديش ياثروا بشي حاجه كثيره زعما على الخصوبه ديال المراه، صف دا سيغتان كا اللي كيعطلوا الحمل. بزاف ديال العيالات اللي عندهم تكيس ديال المبيض اللي كتقدر تعطل عليهم الحماله لان الاباضه ما كتكونش في الوقيته ديالها. بون ما نطولش في هذه الهضره حيت ماشي اختصاصي، سي سورتو لو جينيكو اللي يقدر يفيدكم اكثر مني في هذه الامور. مي موا جيمري بيان بارلي ديال على لي زوبيكا تكيس المبيض من وجهه النظر ديال الطبيب ديال الجلد، نو ديرماتو. الوغ اللي كيعطينا التكيس ديال المبيض، الناس اللي عندهم تكيس المبيض في غالب الاحيان كيطيح لهم الشعر بزاف، ستادير هاد البلاصه الوسطانيه هادي كتولي خاويه، وفي بعض الحالات كاع كنوصلوا ان الجلده كتبدا كتبان. وشحال ما بدا هذا المشكل ديال التساقط في واحد السن مبكر، شحال ما داك الخوا ديال الشعر كيكثر مع افيك لو طون، ودي فوا كتوصل المراه لواحد 30 35 سنه كتلقى جليده فريمون باينه، كتلقى شعر هنا وشعر هنا وشعر هنا، وهادو هما الحالات اللي كنبغيو نتفاداوهم. كيعطي الحبوب، كتكون لاكني سورتو لاكني هرمونال في هاد البلاصه هادي كثيره، وكنداويوها وكنعاودو نداويوها وكتعاود ترجع دائما ميم افيك لي تريتمون لي بلوز اغريسيف كيعاود يرجع داك المشكل ديال الحبوب. اي بوي كاين الشعر ليرسوتيزم، الشعر اللي كيكون زايد في الوجه بزاف في لو كور كامل، مي خاصه في الوجه كتكون هاد البلاصه هادي، هاد لا بارتي المراه كتولي عندها بحال الحيه ديال الراجل. في بعض الحالات الا كانت كتحيدو كيولي الشعر غليظ وكحل، وفي بعض الحالات كيعطي الخضوريه، دي فوا كيكون خفيف ما كيكونش كتير بزاف. اي بوي السمنه، لي فام اللي عندهم لي زوبيكا كيغلاضوا دغيا كيلقاو راسهم تياكلوا بحالهم بحال الناس، مي دغيا كيتزادوا في الوزن. تلقى راسها غتاكل خياره ولا تفاحه وغتغلط، وصاحبتها كتاكل مسمن وكتاكل بغرير وكتاكل الخبز وما كتغلطش. elle comprend pas pourquoi، لانه مشكل كاين مشكل ديزولي كاين بروبليم ديال لي هرمون، كاين بروبليم ديال لو ميتابوليزم، الجسم ما تيحرقش بدغيا، دونك دغيا كيخزن اي حاجه تكلات كيخزنها الجسم، اي سا سي با بون. هادشي كله عنده علاقه مع جوستومون داك التكيس ديال المبيض اللي كيكري ان تروبل هرمونال. وهادوك لي هرمون نقدروا نديروا لو دوزاج ونلقاوهم طالعين، ونقدروا نديروا لو دوزاج ونلقاوهم عاديين. دونك لو فات ان نديروا لو دوزاج ديال لي هرمون، التحاليل ديال لي هرمون ونلقاوهم مزيانين، سا نو فو با دير بانه ما كاينش تكيس ديال المبيض. واحد الحاله اخرى اللي كاينه وليت كنلاحظها انا بعدا بزاف، سي كو بزاف ديال لي جون فام ولا لي جون في اللي كتلقاوهم مرقوقين فريمون توت منو ما فايتينش 50 كيلو، دونك دي فوا كتلقاها في الوزن ديالها غير 48، سيتادير راه فريمون رقيقه بزاف. اي ملي كنديروا ليكوغرافي كنلقاو بانه كاين تكيس ديال المبيض، دونك لانه سوفون كانت عندنا الفكره ديال تكيس المبيض سيتادير السمنه. الوغ دابا راه كاين تكيس بلا ما تكون السمنه، سا بو اريفي اي سي اسي فريكون. دونك دابا حنا هضرنا غروسو مودو على الاعراض ديالو، حيت راه سي تري ديفيسيل باش نهضر على كل شيء وندقق كل مساله، مي ان توكا اللي سكون فا غاردي ان تيت السمنه اللي هي كتكون في غالب الاحيان ماشي ديما كاينه، الصلع النسائي اللي ماشي هو بحال الصلع ديال الرجال، راه ماشي الشعر كله كيتعرى ولكن كيولي قليل بزاف، الحبوب والشعر اللي زايد في الجسم. على هذا الاساس كنعالجو، لانه في بعض الحالات نقدروا يكون عندنا تكيس ديال المبيض اون سو دي سي ان ايتا فيزيولوجيك ما نداويوهش كاع الا ما كانوش الاعراض، ولكن الا وصلنا لهاد الاعراض هادو اوتوماتيكمون خصنا نداويو، لانه سورتو انا الحاجه اللي كتقلقني بزاف هادشي كله لان كلشي عنده الحل الا الشعر. الا خلينا داك التساقط ديال الشعر ووصلنا لواحد الحاله ديال الصلع النسائي، من بعد راه نديروا اللي درنا كيولي صعيب علينا بزاف باش نردوا الشعر. دونك يفو تريتي. كومون تريتي؟ سي افيك دي هرمون. ديك الساعه سي لو جينيكو ولا لوندوكرينو ولا لو ديرماتو هو كي بريسكري لو تريتمون هرمونال، ولكن هاد لو فولي ديال لي هرمون ما نبغيش
كتر فيه الهضره بزاف. جو بريفير que ça soit sous prescription médicale مع لو ميدسان، مي جو بريفير نهضر على كومون سو كومبورتي الناس اللي عندهم تكيس ديال المبيض، كيفاش يعيشوا الحياه ديالهم وشنو يديروا باش ينقصوا من الاعراض. الوغ اول حاجه سي لو سبور، لان ملي كيكون عندنا تكيس ديال المبيض خصنا نطيحوا 10% من الوزن ديالنا، من لا ماس كوربوريل. الوغ كيفاش غادي نطيحوها؟ ماشي بلو ريجيم ستريكت، لانه واخا نقطعوا النعمه الحاله راه والو ما كيبغيش الوزن يطيح، لان سي ان بروبليم دو ميتابوليزم، وهذاك لو ميتابوليزم يفو لاكسيليري. خاص لو سبور بزاف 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 ديال لو سبور، ساعه ونص على الاقل 3 المرات في الاسبوع، ولا قدرنا نديرو اكثر يكون مزيان. اي بي اللي عنده تكيس ديال المبيض سا نو با دير ما ياكلش، لان كي قلت لكم راه واخا تقطعوا النعمه ما غاديش يطيح الوزن. سيتادير il faut perdre du poids intelligemment، il faut manger، حيت الا قطعنا الماكله لو ميتابوليزم كيزيد يتقال وكيولي صعيب باش نضعفوا من بعد. دونك الواحد ياكل ولكن ياكل دو مانيير انتيليجونت، سيتادير كاع داكشي اللي كنتشهاو، كاع داكشي اللي كنبغيو ناكلو يكون في الصباح في الوجبه ديال الفطور، الغداء يكون مويان عادي، اي لو سوار يكون ان روبا très très léger، ما يكونش فيه كاع لي سكر، لا لي سكر لون ولا لي سكر رابيد ولا لي فروي ولا حتى حاجه، يكونوا دي ليغوم à la vapeur ou une source de protéines grillée ولا à la vapeur مبخره، ولا المهم شي حاجه اللي خفيفه بزاف. حاجه اخرى السكر ملي كيكون تكيس ديال المبيض احسن حاجه نقدروا نديروها هي اننا نقطعوا السكر. الا قدرنا نقطعوه دو مانيير ديفينيتيف راه يكون احسن، سيتادير كنديروا الريجيم بحال ديال الناس اللي عندهم داء السكري، سو سخي ليديال، والناس اللي ما قدروش على الاقل ينقصوا منه. اي بي كونط اون بارل دو سكر راه ماشي غير السكر اللي كيتزاد في القهوه ولا في اتاي، السكر راه حتى لي سكر لون، راه حتى لي بات، حتى الروز، حتى الخبز. دونك ديما لو بان كومبلي، لي بات كومبليت، لو ري بران ولا راسيون تكون قليله، ما نكثروش منه بزاف، فريمون لو مينيموم. اي بي لي برودوي ليتي تا هما يفو لي زيفيتي، الحليب والمشتقات ديالو كاملين، حليب، دانون، فروماج، زبده، الرايب، البن، لا كريم فريش، لي شوكولا، لي باتيسري، لي غاتو. دونك اي حاجه داخله في التركيبه ديالها شي حاجه ديال الحليب ولا شي حاجه من المشتقات ديالو كنتفاداوها. اي فو ميو نبدلو داك الحليب بحليب من اصل نباتي، يكون ديال الروز ولا ديال اللوز ولا ديال لافوان ولا ديال الصوجا، كل واحد ديك الساعه شنو كيختار وشنو كيعجبو. ابري الا ما عجبوناش راه اوني با اوبليجي، اتاي، جو دورانج، زويته، عسيله، يا دوطخ شوز. كون جو دي عسيله سي فريمون شويه ماشي بزاف، عسيله اون غاردون اون تيت بان السكر ما خصوش يكون، سيتادير نسبه قليله ديال السكر، بلوتو نسبه قليله ديال العسل، نص معلقه ولا راها كافيه اي لارجومون. Voilà, je sais que le sujet est très très vaste. Je suis certaine بان بزاف ديال الحوايج اللي نبغي نهضر عليهم ومازال ما قلتهمش. سي نيسيسير جو فري اون اوتر فيديو على ود التكيس ديال المبيض، مي ديجا هادي راه طويله بزاف بلا ما نزيد نبسل عليكم اكثر. فوالا جيسبر تكونوا استفدتوا من هادشي، اي برومي جو ريفري اون اوتر فيديو على التكيس ديال المبيض. الا كانوا شي حوايج اللي ما هضرتش عليهم خليهم لي اون كومونتير، ديك الساعه جو ليغي les commentaires et je referai une vidéo pour compléter. Voilà, صباحكم مبروك, bon lundi, travaillez bien, bon courage et beaucoup d'énergie pour bien commencer la semaine et surtout bien la finir. الله يعاونكم.